عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجن في المواصح، بغيتي تجاهل هاد المعلومات اللي غادي تسمعها في هاد الحلقة؟ كيبقى هاد الشي شغلك، لكن كن على يقين باللي واحد النهار أو واحد اللحظة غادي تندم على أنك على الأقل ما خديتيش علم بها أو ما عطيتيهاش وقت كافي باش تستافد منها. ونتمنى وما تجيش هاد اللحظة ويتفرض عليك التعامل معها وانت في الجهة الضعيفة من المعادلة. بسم الله الرحمن الرحيم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم إن شاء الله تعالى وكيف ما سبق وتم الإشعار ديال عدد منكم أعزائنا متتبعات ومتتبعي قناة أجن فهموها صح، غادي نبداو معكم سلسلة جديدة اللي كتهم الجريمة الإلكترونية أو الجريمة المعلوماتية، وغادي نحاولوا نبداو من الصفر باش يمكن لنا بجميع نمشيو في طريق واحدة إن شاء الله تعالى حتى نوصل للمرحلة المتقدمة في هذا المجال بحوله وقوته. في هذه الحلقة إن شاء الله تعالى غادي نبداو من الأساسيات، وغادي نتعرفوا على بعض المصطلحات اللي غادي تعطينا دفعة قوية باش نتعلموا كل جديد في المستقبل القريب بحول الله. من باب التذكير، إذا كانت عزيزتي عزيزي مشاهدي قناة أجن فهموها صح هذه أول مرة كتشوف فيها هذا الفيديو، فكنصحوك باش تسجل في القناة لأنها كتحتوي على عدد من الفيديوهات الأخرى اللي كتهتم بالجوانب التحقيقات الجنائية في عدد من الاختصاصات. إنما اللي كنطلب منك عزيزتي عزيزي هو أنك تعمل على إشراك ومشاركة الفيديوهات مع كل الأصدقاء ديالك واللي انت على علم أو يقين تام باللي هما محتاجين يتعرفوا عليها، أو فقط من باب مشاركة المعلومة بصفة عامة. فهذا التصرف منك غادي تكون عنده إفادة كبيرة للقناة، كما أنك غادي تكون قدمتي شي حاجة إيجابية لكل واحد من المعارف أو الأصحاب أو العائلة ديالك. بلا ما نطولوش عليكم أعزائنا متتبعي قناة أجن فهموها صح، يا الله أجن فهموها صح. مقدمة. تخيل معايا راسك لو أنك نسيتي تسد باب دارك في الوقت اللي خرجتي منها من الصباح. في العادة غادي ترجع لدارك وغادي تلقى كل حاجة كيف خليتها، لكن نفترض بأن واحد اللص يعني شفار قرر يجيب دورة في الشارع فاش انت ساكن، وفي طريقه كيقوم بتجريب الأقفال ديال كل دار داز محداها، وملي وصل لباب دارك لقاه محلول. هنا وحسب النية والإرادة ديال هذا اللص يقدر يحل الباب ويخليه هكاك، أو يقدر يزعم ويدخل للدار من بعد ما يتأكد باللي خاوية من ماليها، ومن بعد ما يخلى ليه الجو كيف كنقولوا غادي تصبح المهمة الأساسية عنده هي أنه يقلب على المسائل اللي عندها قيمة مالية. هذا إذا ما حاول يقلب ويفتش في كل ما كتوقع عليه يديه. ملي غادي تلقى كل حوايجك وكل المسائل المهمه ديالك تم التفتيش ديالها، وتلقى ايضا باللي كل حاجه او تقريبا الحوايج اللي هي مهمه بالنسبه لك تمات السرقه ديالها خلال الغياب ديالك من الدار، غادي تلوم راسك. شفتي كون غير سديت الدار، كون غير تاكدت من القفل قبل ما نغادر، وزيد على عدد من الاقتراحات اللي غادي تبان لك ظروف غير زايده. من خلال هذا المثال الافتراضي واللي غالبا ما كيوقع في الحياه اليوميه ديال اغلبيتنا، يمكن عزيزتي عزيزي متتبعي قناه اجن فهموها صح تكون فهمتي القصد ديال المعنى منه بالنسبه لجهاز الكمبيوتر، يعني الاورديناتور اللي انت خدام به دروك، او الهاتف المحمول ديالك، او اللوح الالكتروني يعني التابلت سواء اللي عندك او اللي عند واحد من الاسره ديالك. فهاد الاجهزه بحالها بحال الدار عندك تماما، ما كاينش حتى فرق بيناتهم. فاذا خليتي الجهاز مفتوح وماشي محمي، ملي كتغادر للعالم الافتراضي اللي كنتي فيه، يمكن لجميع الاجناس البشريه اللي ما عندهاش ضمير ولا مبادئ اخلاقيه باش يتسللوا المنزل الافتراضي ديالك ويقوموا بجميع اعمال الشر اللي هي متاحه لهم باش يلبيو الرغبات الناقصه ديالهم. وهنا هاد النوع من الاشرار يقدر ما يكونوش من الحومه او الحي او المدينه او حتى البلاد فاش انت عايش، وإنما يقدر يكونوا من جنسيات مختلفة. فنفترض باللي المجرم أو المجرمين في المثال الأول اللي عطينا في البداية ديال هذه الحلقة دخلوا للدار ديالك. هنا غادي تحضر الضابطة القضائية وغادي تقوم بالمهام ديالها، وفي الأخير وبأي شكل من الأشكال غادي تتعرف على كل واحد قام بالفعل اللي شكل لك الضرر، وغادي يتم القبض عليه وتقديمه للعدالة في واحد الوقت اللي هو معقول وعلى العموم قصير. والأهم من هذا أن كل او على الاقل اغلب الممتلكات اللي تسرقات منك غادي يتم استرجاعها. لكن بالنسبه للجهاز الالكتروني فنفترض بلي الضابطه القضائيه دخلات على الخط وتعرفات على المجرم او المجرمين،
لكن تبين لها باللي هما من بلدان أخرى. ففي نظرك إمتى غادي يتم إلقاء القبض عليهم، وإمتى غادي يتم تقديمهم للعدالة، وإمتى غادي تسترد المسائل اللي تسرقت منك، مع الأخذ بعين الاعتبار باللي المسائل اللي تسرقت منك في المثال الأول هي أشياء محسوسة ويمكن تفرق ما بينها وما بين أي حاجة اللي تقدر تشبهها. يعني بصيغة أخرى، هاد المسروقات كتبقى دائما أنت الوحيد اللي غادي تستافد منها في الحالة اللي تم استرجاعها لك. لكن في عالم الانترنت كل حاجة تسرقت منك ما غاديش تبقى عندها ديك الاستفادة أو الخصوصية اللي كانت كتميزها من اللي هي عندك من قبل. وباش تسترجع هاد الاستفادة أو هاد المنفعة ديالها وتبقى لك بوحدك، كيتعين عليك باش تقوم بمجموعة من الإجراءات اللي في بعض الأحيان كتكون معقدة، وإلا ما كانش عندك معرفة تقنية كبيرة غادي تضطر باش تجلب المساعدة ديال اختصاصي. عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجنفة مواصح، بغيتي تجاهل هاد المعلومات اللي غادي تسمعها في هاد الحلقة؟ كيبقى هاد الشي شغلك، لكن كن على يقين باللي واحد النهار أو واحد اللحظة غادي تندم على أنك على الأقل ما خديتيش علم بها أو ما عطيتيهاش وقت كافي باش تستافد منها. ونتمنى وما تجيش هاد اللحظة ويتفرض عليك التعامل معها وانت في الجهة الضعيفة من المعادلة. فيروس، برامج تجسس، رسائل إلكترونية مزعجة، المخادعون، التطفل، القراصنة، لصوص الهوية، هذه كلها أو بعض من أنواع الأضرار أو التهديدات اللي يقدر يتعرض لها أي واحد خلال التعامل ديالو مع العالم الفضائي الأزرق اللي هو الانترنت. نفترض عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجن فهموها صح باللي انت من مستعملي نظام تشغيل ويندوز اكس بي، وهذا بالمناسبة نظام اللي سنات الشركة المصنعة عليه على شهادة الوفاة ديالو بتاريخ 9 أبريل 2019، يعني من بعد ما دوز عمر ديال 17 عام وقطعت أي دعم منها لهذا النظام، رغم أنه كيتعتبر من طرف المختصين بأنه نظام تشغيل اللي عاش أكبر مدة في تاريخ أنظمة الويندوز. ودائما حسب نفس المختصين فنظام ويندوز 10 غادي يحطم هذا الرقم، ولكن كيتعين عنا نتسناو سنة 2033 لأن شركة مايكروسوفت مركزة عليه كنظام وحيد لحد الساعة. فكيف قلنا، إذا كنت باقي كتستعمل نظام التشغيل ويندوز اكس بي فكن على يقين باللي التهديدات اللي ذكرنا من قبل غادي تحرمك من الاستفادة الرقمية وغادي تعذبك في حياتك الرقمية، كما أنها غادي تفنيك تماما من الوجود الرقمي، وهذا الشيء ماشي مبالغة. وربما الغالبية العظمى من متتبعي قناة أجن فهموها صح ما غاديش يفهموا درجة الخطر اللي هما فيه. فإذا كان الدخول لعالم الانترنت مجرد مرحلة كيدوزوا فيها عدد من الناس الوقت، فهي بالنسبة لناس اخرين أساس استقرار الحياة الاقتصادية والاجتماعية لهم. نعطيو مثال غير بالعدد ديال الناس اللي عايشين من خلال تعاطي التجارة الإلكترونية، هذا بالإضافة لعدد من الأنشطة الأخرى منها اللي عرفنا ومنها اللي مازال ما تعرفنا عليها لحد الساعة. إذا كنت ربما مازال عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجن فهموها صح ما مقتنعش بالكلام اللي قلت لك، ما عليك إلا الضغط على الرابط اللي غادي نخليه لك في صندوق الوصف وقم بتنزيل برنامج مايكروسوفت أنتي سباي وير، ومن ثم غادي تعرف درجة الخطورة اللي انت فيها من جهة وضعية الأمن في الجهاز ديالك. في هذه السلسلة إن شاء الله تعالى غادي نوضحوا كيفية تنظيف الجهاز الخاص بنا وكيفية إيقاف الأضرار الأخرى والتحكم في الإصابات اللي يمكن لها تشكل خطر على النظام المعلوماتي ديالنا، وغادي نستافدوا من واحد العدد اللي هو كبير من المعلومات واللي غادي تخلينا إن شاء الله تعالى على الأقل نواجهوا وإحنا على ثقة كاملة أي ضرر كيمس الحياة الرقمية ديال أي واحد منا. عملية الغزو أو التهديد اللي ذكرنا ما خاصهاش نعتبروها تهديدات وهمية، لأنه كنلقاو أكثر من 30 ألف نوع من فيروسات الويندوز متشوقة باش توصل للجهاز ديالك. وباش تعرف قيمة الهجمات اللي كتعرض لها أي دولة ومن أي موقع في العالم ما عليك إلا الضغط على الرابط الثاني والثالث في صندوق الوصف. إذا كل واحد فينا بحاجة باش ياخذ إجراءات لحماية نفسه من هذه اللحظة، فكل حاجة باغي تعرفها غادي إن شاء الله تعالى نوفرها لك بين يديك. هذه السلسلة إن شاء الله تعالى غادي ناخذوا بيدينا جميع وغادي نقوموا بجولة وسط غابة شياطين الانترنت، وغادي نتعرفوا معك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجن فهموها صح على جميع أو أغلب البرامج الضارة، الفيروسات، أحصنة الطروادة، الديدان، برامج التجسس، الزومبي، البريد العشوائي، الجذور الخفية، ورصيد لوحة المفاتيح كيلوغرز. غادي نتعلموا اشنا هي وكيفاش كتعمل واش اللي علينا نديروه باش نبعدوها على الجهاز الخاص بك. ماشي صعيب باش تقفل او تحمي الجهاز الخاص بك، في الواقع كتبقى هذه العمليه اسهل بزاف من الا جينا نتخلصوا من المجرمين اللي اقتحموا حياتنا الرقميه.
الفيروسات أو هجوم البرامج الضارة. في هذه البداية غادي نتعلموا بشكل واضح أشنو هي الفيروسات وعلاش كتشكل مشكلة وكيفاش نتخلصوا منها، بالإضافة لتعلم بعض الأسرار بحال السبب الحقيقي اللي كيجعل الناس يبرمجوها أو يكتبوها في المقام الأول أو الدرجة الأولى. أشنو هو فيروس الكمبيوتر؟ تقريبا 30 سنة هذه كانت الفيروسات بسيطة بزاف، كتدخل الملفات ديال النظام وكتوقع ضرر بملف أو جوج. على العكس اليوم أصبحت أنواع كثيرة من الفيروسات اللي كيتوجب عليك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجنفو صح باش تدافع على نفسك ضدها، معقدة وبشكل كيخوف. في الواقع أصبحت الأمور معقدة أكثر بكثير على البارح، وفي هذه الأيام يمكن لنا نناقشوا موضوع أو مواضيع حول الفيروسات بلا ما نستخدموا كلمة الفيروس، لأن الفيروسات هي في بعض الأحيان إما ديدان أو أحصنة طروادة. بالمناسبة وللتذكير، حصان طروادة شوفال دو تخوا هي واحد الأسطورة اللي كتفيد باللي الإغريق تم الحصار ديالو من طرف طروادة لمدة حوالي 10 سنين، إلا أنهم فكروا في حيلة جديدة، وكانت هذه الحيلة كتمثل في بناء حصان أو عود كبير بزاف وخاوي من الداخل، وبالفعل تم البناء ديالو في ظرف 3 أيام، والطول ديالو 108 الأمتار والوزن 3 الأطنان. وتظاهروا الإغريق بأنهم غاديين يعرضوا السلام على شعب طروادة اللي حصروهم، وبالفعل نجحت الحيلة وتقبلوا الطرواديين الهدية، وأعطى ملك طروادة الأمر باش يدخل العود للمدينة في احتفال كبير. خلال الاحتفال ديال الطرواديين وبالليل أي في الوقت اللي كانوا سكرانين تمكنوا المحاربين الإغريق باش يفتحوا بوابات المدينة، وبهكا تمكن الجيش الإغريقي باش يدخلها وتم النهب ديال المدينة بلا رحمة ولا شفقة. ودروس التاريخ فيها بزاف ما يتقال على هذه الأسطورة. علاش كنسميو هاد البرامج فيروسات الكمبيوتر؟ مزيان، هاد البرامج عندها خصائص كتشابه مع الفيروسات البيولوجية اللي كتصيب البشر، فهاد الفيروسات كتنتقل من جهاز لجهاز آخر، بحال كيف كينتقل لك الفيروس بيولوجي من الأبناء ديالك أو منك لزوجتك. هاد الشيء كامل ما تخليهش يخلعك، ماشي صعيب تعرف هاد الشيء، كما أن الدفاع على جهاز الكمبيوتر عندك ضد الفيروسات كيبقى أمر بسيط بزاف. اللي كيتوجب هو أننا خاصنا نتعرفوا أكثر وأكثر على الفيروسات، لأنه كل ما تعرفنا أكثر كل ما صبحت عندنا الامور اسهل وابسط، وكيمشي داك الخوف اللي كيخلينا نترهبوا منها. في بدايه مرحله ظهور اجهزه الكمبيوتر الشخصيه بالمنازل ديال الناس قبل 30 عام، كانت الفيروسات وحده من التهديدات الامنيه الحقيقيه اللي كان كيتوجب على اي واحد يتعامل معها. الفيروسات الاولى تمت الكتابه او البرمجه ديالها في الثمانينيات من القرن اللي فات، ومع ذلك ما صبحت كتشكل تهديدات كبيره حتى الاواخر التسعينيات، يعني في الوقت اللي بدا كل واحد كيملك جهاز كمبيوتر شخصي في الاتصال بالانترنت. من قبل ديك المرحله كانت الفيروسات كتنتشر على طريق الاقراص المرنه لي ديسكت او الاقراص المضغوطه السي دي، وهذه البرامج كتكون مخبيه في الجزء اللوراني ديال الملفات اللي كتكون مخزنه بالقرص، او في المنطقه اللي كتكون مخصصه لبدايه قراءه قرص المرن لا زون دو ديماغاج دو لا ديسكت. وبهكا كانت كتسمح هذه الملفات البرمجيه باش تنسخ راسها وتنتشر في الكمبيوتر. كما أن الشعبية ديال الانترنت هي السبب الرئيسي اللي خلى أمان أجهزة الكمبيوتر الشخصية أصبح من الموضوعات الساخنة، يعني أصبح الكل مهتم بها. اتصال الانترنت هو الطريق اللي كيخلي جميع البيانات كتخرج من الانترنت وكتوصل للجهاز ديالك، وهذا الشيء باش غادي نفسروه بكل بساطة طريق الفيروسات ولات سريعة بشكل ما يمكنش نصدقوه. قبل ما نمشيو بعيد خلينا نحددوا اشنو هو فيروس الكمبيوتر، لانه كيبقى من المهم نفهموه قبل ما نوجهوا ليه الضربات ديالنا. عندنا تعريف اساسي اللي كيقول الفيروس هو برنامج صغير وكينتشر بين اجهزه الكمبيوتر او الانظمه المعلوماتيه بصفه عامه، ويقدر يخسر جميع او بعض الملفات اللي كتواجد في الجهاز او في النظام المعلوماتي. كما ان هذا البرنامج كيتناسخ او كيتكاثر بشكل كبير. اللي كيهم هو أن الفيروسات ظهرت لأول مرة عام 1949، أي في الوقت اللي كتب رائد الكمبيوترات جون فون نيومان بحث واللي من خلاله وضح على أن البرامج يمكن لها تكرر نفسها. ومن بعد ابتكروا المبرمجين لعبة كتسمى كور وورز، يعني الحروب الأساسية، وفي هذه اللعبة كانوا اللاعبين كيطلقوا
كائنات حية برمجية في الكمبيوتر الرئيسي وكيشاهدوها وهي كتنافس على السيطرة على الجهاز. بقى الحال هكذا على طول مدة اللي هي أكثر من 30 عام تقريبا باش تصبح فيروسات الكمبيوتر تهديد واقعي، وخصوصا ملي صبحت الأجهزة في المتناول ديال عدد من الأشخاص وصبح الاتصال كيف قلنا من قبل بالإنترنت مسموح به لكل جهاز. إذا فيروس الكمبيوتر اللي عرفنا عليه هو أنه برنامج كمبيوتر ضار. الفيروس في جميع الحالات هو مجرد برنامج لكنه مكتوب من طرف شخص غير موثوق به واللي باغي يلحق الضرر بناس اخرين. هذا البرنامج كيتكون من مجموعه سطور كتحمل تعليمات برمجيه كينفذها الجهاز اللي تزرعت فيه، وكيعمل البرنامج بحاله بحال اي برنامج اخر. شكون اللي كيشغل فيروسات الكمبيوتر؟ باش ينجح الفيروس كيتوجب يتم تنشيطه من طرف انسان على جهاز الكمبيوتر. هذا كيعني باللي كيتوجب عليك تفتح ملف او تشغل برنامج او تبدا تشغيل جهاز الكمبيوتر. بمعنى اخر كيتوجب تنفيذ رمز البرمجه على طريق اجراء او نشاط بشري. يمكن تكون انت او انا او شي واحد من الاصدقاء او العائله اللي كيستخدموا الكمبيوتر. هذا ما كيعنيش باللي اي شخص كينشط الفيروس عنده قصد، في العاده غالبا ما كنخادعوش به، لكن الفيروس كيحتاج مساعده بشريه باش يكبر ويتنمى. الا وضعنا هذه الامور في اعتبارنا فغادي نقدروا نقطعوا شوط طويل في منع الفيروسات من العمل باستمرار على جهاز الكمبيوتر الخاص بنا. كيفاش كينتشر الفيروس؟ من المهام اللي كيأديها هي تكرار نفسه. اهم طرق الانتقال كتبقى هي الشبكه العنكبوتيه الانترنت، لانها اسهل وسيله كتخلي الفيروسات ينتقلوا ما بين اي جهاز وجهاز اخر، او الاجهزه اللي عندها ارتباط بالشبكه العنكبوتيه مادام انها ما كتستخدمش انظمه الحمايه بحال الجدران الناريه بارفو وبرامج الحمايه من الفيروسات. من بعد الانترنت كتجينا وسائط التخزين بحال مثلا مفاتيح الفلاش اليو اس بي او الاقراص المدمجه السي دي او الاقراص المرنه الديسكيت اللي كانت كتستعمل في ذاك الوقت، او كيجينا الفيروس ضمن رسائل البريد الالكتروني. كما ان الفيروسات ايضا كتنتقل النظام ديالك ملي كتستلم ملفات سواء كانت مخزنه على اقراص مرنه او اقراص مضغوطه او مفاتيح الفلاش يو اس بي. اذا باش ينجح اي فيروس خاصو يستنسخ نفسه ويشق طريقه للاجهزه الاخرى، وخاص هذه العمليه يكررها عدد ديال المرات. هذه هي الطريقه اللي كينتشر بها. بطبيعه الحال كيستخدم الفيروس عدد من الحيال باش يقوم بمهمه استنساخ نفسه، يعني يقدر يركب على ظهر البرامج الاخرى او يتحرك على طريق البريد الالكتروني كانه ملف مرفق، ويقدر يتم التنزيل ديالو من اي موقع في الويب. المبرمجون ديال هذه الفيروسات كيستخدموا عدد من الطرق باش ينقلوا الفيروس ما بين اجهزه الكمبيوتر، وهذه الطرق يمكن نقسموها لجوج ديال الانواع اللي هي الوسائط الخارجيه، يعني اي جهاز كيسمح لنا باش نخزنوا فيه اي بيانات خاصه بنا بحال مثلا قرص مرن او قرص دي في دي او قرص مضغوط، وكيتم توصيله او ادخاله في الكمبيوتر. اتصال بالشبكه هو عبارة عن مجموعة من أجهزة الكمبيوتر اللي متصلة ببعضياتها بحيث يمكن لها تبادل البيانات. الانترنت كتبقى المصدر اللي معروف أكثر للفيروسات، كما هو معروف كتبقى شبكة كبيرة وكيمكن الفيروسات استخدام الاتصال والتنقل خلال الدردشة أو البريد الإلكتروني أو على طريق الويب أو على طريق الاتصالات اللي كتكون من كمبيوتر لكمبيوتر. بطبيعة الحال فيروس الكمبيوتر والفيروس البشري ماشي نفس الشيء. الفيروس اللي كيتسبب لك في الزكام أو في الرواح هو كائن حي صغير كيدخل للجسم ديالك وكيصيبك بالمرض. أما فيروس الكمبيوتر فهو برنامج، يعني أنه مصمم باش يلقى أو يدير طريقه داخل الكمبيوتر، وفي الغالب بلا ما يحصل على الإذن ديالك أو بدون علم منك، وهذا كيتم ليه باستخدام مجموعة معينة من الإرشادات. كما أننا خاصنا نوضحوا هنا واحد النقطة اللي هي مهمة بزاف، هي أنه كيتوجب علينا نميزوا بين جوج الأنواع من الفيروسات استنادا لآلية العدوى وانتشار الفيروس. فيروس العدوى المباشرة انفكسيون ديريكت، ملي كيتم تشغيل برنامج مصاب بفيروس من هذا النوع، داك الفيروس كيقلب بنشاط على ملف او اكثر باش يعاديه، وملي كيتصاب اي ملف بالعدوى كيحملوا الذاكره وكيشغلوا، وهذا النوع ما منتشرش بزاف. فيروس العدوى الغير المباشره انفكسيون انديريكت، ملي كيتم تشغيل برنامج مصاب بفيروس من هذا النوع فداك الفيروس غادي ينتقل للذاكره ديال الحاسوب يعني لا ميموار وغادي يستقر فيها، وفي الوقت اللي غادي يتم تنفيذ او تشغيل البرنامج الاصلي غادي يعادي الفيروس كل برنامج كيتم تحميله للذاكره من بعد، وغادي يبقى الحال على هذه الطريقه حتى اما يتقطع الضوء على الحاسوب او نعاودوا نخدموا الجهاز من جديد. اشنو هو الضرر اللي يمكن تسبب فيه الفيروسات؟ في بعض الحالات كيتم نشر كاع المحتويات البرمجيه اللي كيتضمنها.
هذا الجزء الأخير من التعريف هو اللي كيتسبب في رعب كبير. يمكن يكون الفيروس، وهذا هو اللي كيوقع في الغالب، مبرمج باش يقوم بأشياء اللي هي مضرة. كيتطلق على هذا الجزء من الفيروس اسم الحمولة الشارج إيتي، أو كتم التسمية ديالو باسم القنبلة البومب. في هذه اللحظة غادي نبينوا الحمولات اللي هي معروفة بشكل كبير، النكات أو التخريب المتعمد، بلاغ أو فونداليزم. في بعض الأحيان كيبغيو المبرمجين ديال هاد الفيروسات أنك تعرف باللي نجحوا في إصابة جهاز الكمبيوتر الخاص بك بفيروس، لهذا كيرسلوا رسائل أو تنبيهات مخادعة للجهاز ديالك. إتلاف البيانات أو الإفساد ديالها destruction أو corruption de données. يمكن الفيروسات تسبب في إصابات الملفات أو الإتلاف ديالها، أو تخليها ما لايقاش للاستخدام. ويمكن لها أيضا تمسح كل محتويات محركات الأقراص الثابتة. توزيع البريد العشوائي répartition des spams. كيقوم بعض مبرمجي الفيروسات بتصميم الفيروسات ديالهم باش ترسل بريد عشوائي من جهاز الكمبيوتر الخاص بك، وهذه العملية كتؤدي لإبعادهم على كل شبهة كل ما تم الاعتراض على هذه الرسائل من قبل الشخص أو الهيئة اللي تلقتها. وبهكا كتكون انت هو الشخص اللي كيتوجه ليه اللوم بخصوص ديك الرسائل. او يمكن الفيروس ايضا يفتح باب اللي من خلاله غادي يتمكن نفس الشخص او شخص اخر من الدخول للجهاز ديالك والسيطره عليه بالكامل واستخدامه عن بعد للاغراض الشخصيه ديالو. جوده البريد الجماعي المعروفه باسم سوبر بي كترسل رسالة بريد إلكتروني من خلالها كتدفع الأشخاص يفتحوا الملف اللي مرفق بالبريد الإلكتروني، ومن بعد كتقوم الدودة بسرقة عناوين البريد الإلكتروني من الضحية، وكتفجر البريد العشوائي على كل جهات الاتصال ديال الضحية. سرقة البيانات أو المعلومات فول دو دوني أو دانفورماسيون. كيمكن الفيروسات باش تراقب وتسرق البيانات أو المعلومات الشخصية من جهاز الكمبيوتر الخاص بك، أو تفتح ثغرات أمنية اللي من خلالها غادي يتمكنوا بعض الأشخاص من الاتصال عن بعد والتطفل داخل جهاز الكمبيوتر الخاص بك وسرقة المعلومات من خلال الانترنت. الاختطاف ديتورنمون. يمكن يتحول جهاز الكمبيوتر الخاص بك لواحد الحاجة اللي كتسمى بالزومبي على طريق فيروس. في هذه الحالة كيتم تعطيل الجهاز ديالك، وفي المقابل كيستخدموا الشخص اللي تسبب في التوقف ديالو باش يوجه مجموعة من البيانات اللي ما عندهاش حتى معنى. وملي كيتم تسخير آلاف من أجهزة الكمبيوتر الزومبي في وقت واحد، هنا كتم عملية تعطيل الخوادم الرئيسية ديال الويب لي سيرفور. ومن الأمثلة المشهورة في هذا الإطار الاعتداءات اللي وقعت على شركات كبيرة بحال CNN ياهو والأمازون، واللي كيتسمى بهجوم رفض الخدمة اتاك DDoS او هجوم رفض الخدمه الموزعه. والجهاز ديالك في هذه اللحظه كيتم اختطافه واستخدامه لتخزين البرامج اللي تمت القرصنه ديالها او للقيام بمهام لشخص اخر كيتحكم فيه عن بعد على طريق الانترنت. فيروسات الفدية او غانسوموير هي برنامج صغير اللي بمجرد ما كيتصاب به الجهاز ديالك كيعمل على تشفير كل البيانات اللي فيه، وبالتالي كيمنعك من الوصول لها، وفي نفس الوقت كتظهر لك رساله كتشرح لك الطريقه اللي كيتوجب عليك تدفع بها الفديه باش تتم عمليه فك الشفره على الملفات وتتمكن بالتالي من الوصول لها كيف العاده. اللي خاصنا نعرفه في هذا الاطار هو ان فيروس الفدية كيضم جوج الانواع من البرمجيات، واحد منهم خاص بالتشفير والاخر بالحظر او المنع. فالبرنامج الاول كيعمل على تشفير بيانات الجهاز، وإذا قلنا الجهاز يعني جميع الملفات اللي يمكن تكون صور او مستندات مكتوبه او مقاطع فيديو وغيرها، وكيكون صعيب تستخدم هذه الملفات بلا ما تحل التشفير او الكود اللي تدار لها. وعمليه فتح الملفات كيف سبق وقلت كتطلب منك تدفع فديه كيحددها الشخص اللي وضع يدي على الجهاز ديالك. اما النوع الثاني فهو برنامج الحظر او المنع، واللي كيمنعك من الوصول للجهاز ديالك اللي اتصاب اساسا وتشل النظام ديالو بالكامل. توزيع الفيروسات ديفيزيون دو فيروس. يقدر يتم استخدام جهاز الكمبيوتر الخاص بك لإعادة توزيع الفيروس على أصدقاء ديالك أو عائلتك أو جهات الاتصال اللي عندك. بالوصول ديالنا لهذا الجزء من الفيديو عزيزاتي أعزائي متتبعي قناة أجل فهموها صح، غادي نكونوا تعرفنا بشكل سطحي على بعض الفيروسات والأنواع ديالها والأعمال اللي تقدر تقوم بها بداخل الأجهزة ديالنا أو في الأنظمة المعلوماتية اللي كنعملوا بها. كما أننا كنخبروكم باللي يلاه بدينا وعندنا في الجبهة ديالنا ما يتقال، إنما دائما من باب التذكير كنلتمس منك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجل فهموها صح، إلا مازال ما تسجلتي بالقناة فهذه هي المناسبة باش تسجل نفسك وتصبح واحد من أفراد الأسرة اللي كتهتم بكل حاجة عندها علاقة بالتحقيقات الجنائية والشرح وتوضيح الطريقة باش كتخدم الضابطة القضائية إن شاء الله تعالى. لأننا في القناة كنهدفوا
توصل المعلومة الجنائية والقانونية لأغلب المواطنين المغاربة وفي أي مكان في العالم كيتواجدوا فيه. وعلى العموم كنخبروك عزيزتي عزيزي متتبعي قناة أجي نفهموها صح أيضا باللي هذه القناة بلا تشجيعات منكم ما غادياش توصل فين، كما أننا كنلتمس منكم أيضا التفاعل معها بالتعليقات والاقتراحات ديالكم. وحتى نتلاقاو في فيديو آخر ومعلومات أخرى في القناة ديالكم غادي نقول لكل واحد منكم أجي نفهموها صح. سلام.